بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله أوقاتكم أعزائي طلاب وطالبات الصف العاشر. أعزائي، عدنا مع نصنا ورد الربيع، هذا الدرس الممتع الذي يصف فيه الكاتب فصل الربيع ومظاهر عودته وتأثيره على الكون بما فيه من كائنات ومخلوقات مختلفة، وذكرنا تأثير هذا الفصل على الأرض وكيف أخرجت ما فيها وكيف بث الحياة فيها. الآن أعزائي دعونا نكمل شرح هذا الدرس. وصلنا إلى قول الكاتب: والطير مغردات كأن أصواتها ذوب هذه الألوان. إذا لاحظوا الآن بدأ يصف تأثير الربيع على الكائنات المختلفة. أول كائن سنبدأ بالحديث عنه هو الطيور. ما هو تأثير الربيع على الطيور؟ الطير مغردات، إذن الطيور في فصل الربيع تكون مغردة بأصواتها الشجية العذبة. هذه الطيور كأن أصواتها ذوب هذه الألوان. لاحظوا الصورة الفنية الجميلة. يقول الكاتب كأن الألوان، أو الصورة الفنية في كلامه، كأن الألوان كانت متجمدة. الألوان ماذا كانت؟ متجمدة. أصوات الطيور هي التي ذوبتها. أصوات الطيور العذبة المغردة هي التي ذوبت هذه الألوان، لأنه لاحظوا يقول الطير مغردات كأن أصواتها ذوب هذه الألوان. إذن أصوات الطيور هي التي ذوبت هذه الألوان، جعلت الألوان المتجمدة تذوب، وبالتالي ظهرت الألوان الجميلة المختلفة مع تغريد هذه الطيور. ذوب بمعنى ذوبان، إذن ذوب هي الذوبان، يعني التحول من صلب إلى سائل. وكأن ألوان الروض جمد هذه الألحان. لاحظوا الآن في المقابل ألوان الروض جمد هذه الألحان. بعد ذلك من شدة جمال هذه الألوان تجمدت الآن الألحان. كأنه في منافسة الآن ما بين الألحان العذبة وما بين الألوان، أيها يجمد الآخر وأيها أجمل من الآخر. الآن ألوان الروض بمعنى الروض البساتين، ألوان هذه البساتين جمدت هذه الألحان مرة أخرى. إذن بعد ذلك من شدة جمال هذه الألوان تجمدت الألحان، لأنه بعد أن ظهرت الألوان الجميلة ومدى روعتها تجمدت هذه الألحان. إذن لاحظوا في عندي منافسة ما بين الألوان وما بين أصوات الطيور المغردة. لاحظوا يكمل الآن أثر الربيع على الطيور. يهتز الطائر الغريد كثير التغريد، وهي صيغة مبالغة. أخذنا صيغ المبالغة يا عاشر. إذن الغريد صيغة مبالغة أي كثير التغريد. هذا الطائر الغريد يهتز. أين يهتز؟ على الغصن الأملود. شو يعني الغصن الأملود؟ على الغصن الناعم. إذن هذا الطائر يتحرك ويهتز على الغصن الناعم، فيقرأ ما تحته من صفحات الجمال، وهو على الغصن. طبعا الغصن عالي، غصن الشجرة، ينظر إلى الأسفل فيرى صفحات من الجمال، وكأنه الجمال عبارة عن كتاب، وهذا الطائر يقرأ صفحات هذا الجمال أو هذا الكتاب الرائع الجميل، التي كل صفحة فيه أجمل من الصفحة التي تسبقها. العصفور مرح تتداوله الأغصان. تتداوله بمعنى تتناقله أو تتبادله الأغصان أو تتناقله الأغصان، بمعنى أن هذا العصفور فرح جدا من هذا المنظر الجميل، أعطاه نفسية جميلة جدا. أصبح هذا الطائر الجميل ينتقل ويعني يقفز من غصن إلى غصن آخر. وتتهاداه الأفنان. ما هي الأفنان؟ الأفنان مفردها فنن ومعناها الأغصان. إذا لاحظوا هذا العصفور ينتقل من غصن إلى غصن أو من فنن إلى فنن، وهذه الأفنان تتبادل وتتهادى هذا الطائر، واحدة تهديه للأخرى، هذه الأغصان. وكأن الأغصان، شبه الكاتب الأغصان بالأشخاص. هؤلاء الأشخاص يتبادلون الهدايا. ما هي الهدية؟ هذا العصفور. إذن كأن العصفور هدية تتبادله أو تتناقله الأغصان، والأغصان يتبادلون الهدايا فيما بينهم.
من كلمة هنا تتهاداه الأفنان. لاحظوا لأنه من شدة سعادته هو يقفز من غصن إلى غصن إلى فنن إلى فنن، وهكذا من شدة سعادته وفرحته. هذا هو تأثير الربيع على الطيور. لاحظوا الحركة، تارة في حركة بين الأرض والسماء، تارة بمعنى مرة يتحرك في حركة ما بين الأرض والسماء، إذا ينزل إلى الأرض ويعود إلى السماء مرة أخرى. وتارة تغيبه الحديقة، تغيبه بمعنى تخفيه الحديقة، يعني من كثرة، طبعا هذا دلالة ماذا أن الحديقة تغيبه؟ هذا لكثرة الأشجار، لكثرة الأعشاب، لكثرة الأزهار، يختفي الطائر الصغير ما بين هذا الجمال فتغيبه الحديقة لشدة ما فيها من أزهار وأشجار وألوان مختلفة. كأنه في هذا الجمال فكرة دقيقة، كأن هذا العصفور في وسط هذا الجمال اللامتناهي، وكأنه فكرة عبارة عن فكرة دقيقة أو صغيرة. صغير تملأ الهواء نغماته مع صغره، أصواته الجميلة وتغريده العذب يملأ الفضاء. ضئيل هو صغير في الحجم تشغل الجو خفقاته، مع أنه صغير بالحجم إلا أن خفقاته وتحركاته من مكان إلى آخر، هذه الخفقات تشغل الجو وتملأ الجو. إذا لاحظنا الآن كيف كان تأثير هذا الربيع على الطيور، كيف أبدت الطيور سعادة غامرة، كيف تتنقل من غصن إلى غصن مع أن هذا الطير صغير بالحجم، إلا أن أثره كبير في هذا الربيع. طبعا الذي جعله يغرد هذا التغريد الجميل هو الربيع، كان أكبر محفز له. دعونا الآن ننتقل إلى أثر الربيع على الفراش. الفراشات ماذا حصل لها؟ الفراش قلق بين النوار طبعا تعرفوا النوار هو الزهر الصغير اللي بعد ذلك يظهر منه الموجود على الأشجار، الذي يظهر منه بعد ذلك الثمرة. إذن الفراش قلق بين النوار، يعني النوار هو بداية الزهرة الصغيرة قبل أن تتفتح. هذا الفراش قلق بين النوار، هائم بين الأزهار. لماذا قلق بين النوار؟ لأنه لا يريد النوار، يريد أن تتفتح الزهرة، يريد من الزهرة أن تصبح طبعا هذا النوار يتفتح حتى يستطيع أن يحصل على رحيقها. إذن الفراش قلق بين النوار، هائم بين الأزهار، هائم مضطرب متحير. لماذا هو مضطرب متحير؟ لأنه عندما ينتقل من النوار إلى الأزهار لكثرة الأزهار، لكثرة ألوانها، لكثرة أنواعها، هو محتار، هو مضطرب من أين يبدأ بأخذ الرحيق، وكأنه يعني اختر ما تشاء أيها الفراش، فالخير كثير والجمال أكثر. لا يقر له قرار، لا يقر بمعنى لا يستقر، قرار بمعنى اختيار. كما ذكرنا هو لا يختار، لا يستطيع أن يختار ولا يستقر له اختيار. لماذا أعزائي؟ لكثرة الجمال المحيط به، لكثرة الأزهار، لكثرة الألوان الجميلة الجاذبة له، فهو لا يستطيع أن يقر له قرار. فتروا الفراشات تنتقل من زهرة إلى زهرة أيضا كما كان الطائر هنا ينتقل، كأن كل فراشة زهرة. أيضا من الجمال ومن شدة جمال هذه الفراشات، ترى أو تستطيع أن ترى أن هذه الفراشات تعتقد أنها عبارة عن أزهار أيضا، ولكنها أزهار طائرة لجمال ألوانها. أيضا الفراشات تتميز بألوانها الرائعة الجاذبة، سبحان الخالق العظيم. الفراشات أيضا تتميز بألوان وتداخلات ألوان رائعة وغاية في الدقة والجمال. فبالتالي نحن وكأننا نرى أن كل فراشة من هذه الفراشات هي عبارة عن زهرة طائرة أو قبلة بين الأزهار حائرة لشدة جمالها، أو نغمة في جمال الروض سائرة، أو نغمة، هذه النغمة الجميلة التي تطرب لها الآذان في جمال هذا الروض أو هذا البستان، سائرة ومحلقة في ظل هذا الجمال. إذن هذا هو تأثير الربيع على الفراشات. نتذكر مع بعض يا عاشر، بالبداية ذكرنا تأثير الربيع على الطيور، الآن تأثير الربيع على الفراشات. ننتقل الآن إلى تأثيره على الإنسان، وفي على وجه الخصوص على الشعراء. طب فكركم يا عاشر، لماذا اختار الكاتب الشعراء وأثر الربيع على الشعراء يعني بشكل خاص؟ لماذا؟ نعم، لأن الشعراء هم
أكثر الناس تأثرا بالجمال ومظاهره، وهم أكثر الناس قدرة على الإبداع وقدرة على التعبير عن هذا الجمال وعن مظاهر هذا الجمال. فبالتالي كان موفقا في اختيار الشعراء على وجه الخصوص، لأنه كما ذكرنا الشعراء هم أكثر الناس قدرة على التعبير عن الجمال عندما يرونه، حتى أنهم في بعض الأحيان يبالغون بالوصف ويصفون الشيء بأكثر مما فيه، وبالتالي لذلك هو اختار الشعراء. لاحظوا ماذا يقول عن الشعراء وأثر الربيع عليهم. الشعراء ينافسون الطير على الأيك طربا وتغريدا. إذن في منافسة أخرى الآن. المنافسة الأولى كانت ما بين الألوان والطيور، الآن المنافسة الجديدة هي ما بين الشعراء والطيور. الشعراء والطيور بينهم منافسة، يتنافسون على ماذا؟ يتنافسون في التعبير عن محاسن هذا الربيع. ينافسون الطيور على الأيك، الأيك هو الشجر الكثيف الملتف. إذن يتنافسون مع الطيور في ماذا؟ في التعبير عن محاسن هذا الربيع، في وصف هذا الربيع والتعبير عن محاسنه. تنبجس في جوانبهم، تنبجس بمعنى تتفجر أو تتدفق في جوانبهم ينابيع البيان، البيان أي الفصاحة. من هذا المنظر الجميل، هذا المنظر الرائع، تتفجر في جنباتهم ينابيع الفصاحة والبيان، فيبدعون في الوصف بشكل كبير جدا. إذن هنا شبه، في عندي صورة فنية أن الكاتب هنا شبه كلام الشعراء بنبع الماء المتفجر. إذن شبه كلام الشعراء بنبع الماء المتفجر. إذن هذه الكلمة الشعراء يا عاشر كانت مكتوبة بصورة خاطئة. إذن شبه كلام الشعراء بماذا؟ بنبع الماء المتفجر، وشبه البيان أو الفصاحة بالماء، بنبع الماء. لاحظوا، إذن الآن في شيء فجر في داخل الشعراء الفصاحة والبيان، وهو هذا المنظر الرائع، منظر الربيع. وتتفتح سرائرهم على أزهار الشعر. تتفتح بمعنى تنكشف سرائرهم، أي خفاياهم ودواخلهم على أزهار الشعر. إذن لاحظوا كيف الربيع أثر على الشعراء، جعل ينابيع الفصاحة أو الفصاحة التي في داخلهم تتفجر، جعل أيضا سرائرهم ودواخلهم أيضا تتفتح وتنكشف لتظهر ما في داخلها من جمال الشعر المختلف. ففي كل قلب ربيع، وكأنه في قلب كل شاعر ربيع يريد أن يعبر عنه. أيضا هذه صور فنية. في كل قصيدة روضة، كأن كل قصيدة من قصائدهم التي يصفون فيها الربيع هي عبارة عن روضة أو بستان أو حديقة جميلة تجدها في كل قصيدة، في كل معنى زهرة، في كل معنى يذكره الشاعر في كل بيت من أبيات قصيدته زهرة جميلة متفتحة، وكأنك ترى على كل قافية نظرة، كل قافية من قوافي أشعارهم أو قصائدهم تجد نظرة بمعنى رونق ولطف. فهذا هو أثر الربيع على الشعراء وكيف عبروا عن جمال هذا الربيع. هكذا تفيض الحياة على الجماد والنبات والحيوان. لاحظوا كيف أفاض الربيع على الجماد والنبات والحيوان، ينتظم الجمال الخليقة والإنسان. إذن الجمال أصبح هو المسير، هو المنظم لكل المخلوقات وللإنسان. طبعا الإنسان من ضمن المخلوقات، ولكن عندما ذكر الخليقة يعني يقصد فيها الكائنات الحية وغير الحية. إذن ينتظم هذا الجمال، ينتظم ويسير كل المخلوقات، كأنما العالم كله فكرة واحدة، كأن كل العالم أصبح عبارة عن فكرة واحدة فقط، أو أصبح قصيدة خالدة، قصيدة باقية خالدة، لأن كل العالم يحبون الربيع، كل العالم يعبرون عن الربيع بنفس الطريقة. انطباع الربيع لدى الجميع نفس الانطباع، نفس الجمال، نفس الشعور الشعور بالإيجابية، الشعور بالتفاؤل. فالجميع كأن العالم أصبح له فكرة واحدة، أنهم جميعا اجتمعوا على حب الربيع. ما هي الفكرة الواحدة لدى الجميع؟ الجميع اجتمع على حب الربيع. الفكرة الثانية فيما قرأناه أعزائي هي تأثير الربيع على الكائنات كالطيور والفراشات والشعراء، كيف أثر الربيع عليهم جميعا. ذلكم الربيع الذي فتن الناس،
فافتنوا في وصفه. إذن هذا هو الربيع الذي فتن الناس، بمعنى أدهش الناس. فماذا فعلوا بعد أن اندهشوا بجماله؟ افتنوا في وصفه. افتنوا بمعنى أبدعوا في وصفه. هل استطاع الناس أن يبدعوا في وصف الربيع؟ نعم، وأكبر دليل النص هذا الذي بين أيدينا، نص بديع لوصف هذا الربيع في وصفه. الإبانة بمعنى التوضيح عن محاسنه، توضيح محاسنه، والإفصاح عن محاسنه، والإشادة بذكره. الإشادة بمعنى الثناء والمدح، الثناء بذكر الربيع، المدح بذكر الربيع. كل الشعراء والناس جميعا مدحوه. الناس مدحوه. ما هو أثر الربيع على الناس؟ فتنهم الربيع فافتنوا في وصفه، في الإبانة عن محاسنه، الإشادة بذكره. أيضا احتفلوا بمقدمه، سواء الاحتفال الظاهر، يعني بعض الناس أو بعض الشعوب تقيم احتفالات بقدوم الربيع، بسموه عيد الربيع مثلا، بقدوم الربيع، أو الاحتفال المعنوي بمعنى أنه يعني السرور والفرح بمقدم هذا الربيع. فاتخذته الأمم على اختلاف المذاهب عيدا. كثير من الأمم اتخذته عيد، طبعا لأنها تنتظر قدومه وتكون فرحة مستعدة لاستقباله. مجدته بشتى الوسائل تمجيدا. ما معنى مجدته؟ عظمته بشتى، أي بمختلف الوسائل تمجيدا. يعني ربما أنكم لو تسألوا الناس ما هو أفضل الفصول المفضلة لديكم، الأغلبية العظمى ستجيب فصل الربيع. طبعا نحن لا نجري مقارنة بين الشتاء والصيف، في بعض الناس بتفضل الشتاء، بعض الناس بتفضل الصيف، ولكن السواد الأعظم إن سألتم عن الفصول بشكل عام سيقولوا نحن نفضل فصل الربيع، لما فيه من جمال، من انطباعات جميلة على النفس، في راحة نفسية سبحان الله بفصل الربيع. وأولع به الشعراء من كل قبيل. هذا الفصل ماذا حصل؟ اتخذته الأمم عيدا على اختلاف مذاهبها، مجدته بشتى الوسائل، مجدوه وعظموه بشتى وبمختلف الوسائل، على مستوى الفرح كما ذكرنا فقط بقدومه. أولع به الشعراء أولعوا به أو أولع بمعنى تعلق أو أحب بشدة. الشعراء أحبوه بشدة، تعلقوا به من كل قبيل، أي في كل مكان. تعلق به الشعراء أكثر من وصفه في قصائدهم. لم يخلو من المفتونين به جيل، لا يوجد أي جيل خلا من المفتونين أو المبهورين بهذا الفصل الرائع. كل الناس يحبون هذا الفصل الرائع. ثم شهدوا كيف يأتي الربيع. الآن لاحظوا، يعيد مرة أخرى أثر الربيع على الأرض وماذا يحصل في هذه الأرض وما فيها. شهدوا كيف يأتي الربيع. من هم الناس؟ شهدوا كيف جاء هذا الربيع. فماذا حصل؟ يكهرب كل ذرة. هذا الربيع عندما يأتي يكهرب كل ذرة. يكهرب، هنا في عندي صورة فنية، شبه الربيع بتيار كهربائي يعيد الحياة للجمادات. إذن هو أعاد الحياة، كأنه صدمة أعادت الحياة، صدمة كهربائية أعادت الحياة لكل الجمادات، لكل ذرة. الذرة كما ذكرنا هي أصغر جزء في المادة. عادت الحياة لكل شيء. أيضا هذا الربيع يفيض كل عين ثرة. يفيض كل عين، المقصود عين الماء الثرة الغزيرة، يجعل كل عين من عيون الماء تصبح غزيرة ومتدفقة. يخلق كل نضرة ويخلق كل نضرة. الآن هنا نضرة بمعنى رونق ولطف، ذكرناه أعزائي. هنا قلنا على كل قافية نضرة. لاحظوا في تكرار، عندي يكرر الكاتب الأفكار ويكرر بعض الكلمات. إذن هنا نضرة هي نفسها يخلق كل نضرة، أي يخلق كل رونق ولطف. احتفوا بالربيع. من هم الناس الذين شهدوا كيف يأتي الربيع؟ فماذا فعلوا؟ احتفوا بهذا الربيع كما ذكرنا هنا. اتخذته بعض المذاهب عيدا، وهنا احتفوا الاحتفال بمقدمه. إذن كما ذكرنا في بعض الأفكار بيكررها الكاتب. احتفوا بالربيع وعرفوه يقظة بعد هجود. عرفوا أن الربيع هو أكبر دلالة أو أكبر رمز لليقظة، الاستيقاظ بعد الهجود أو النوم. من يقصد بذلك يا عاشر؟ يقصد الأرض. كيف كانت الأرض
جرداء لا زرع فيها، لا حياة فيها، وكأنها كانت نائمة. من الذي أيقظها بعد هذا النوم؟ قدوم الربيع. استيقظت، أخرجت كل ما فيها من جمال، اشتعالا بعد خمود. اشتعلت هذه الأرض بعد أن كانت خامدة. خمود بمعنى انطفاء. إذا لاحظوا كل شيء قبل وبعد. أنا هنا أقارن قبل قدوم الربيع، بعد قدوم الربيع. يقظة بعد قدومه، قبل قدومه كان هجود أو نوم. اشتعال بعد قدومه، قبل قدومه كان في خمود، كان في انطفاء. رأوا فيه النشور بعد الموت. قبل قدومه في موت، بعد قدومه أصبح في عنا نشور. النشور هو البعث بعد الموت. الإدراك بعد الفوت أيضا، أثر الربيع على الكائنات الحية، أنه أصبح في عنا الإدراك أو اللحاق بعد الفوت أو بعد ضياع الفرصة. الآن في عنا مظاهر للربيع أعادها الكاتب مرة أخرى على هذه الأرض، وماذا حصل بها. لاحظوا، ينهي الكاتب نصه بأمنية يتمناها. يقول: للربيع دقائق يسر لها الإنسان. دقائق هنا بمعنى أمور غامضة. إذن للربيع دقائق أي أمور غامضة يسر لها الإنسان، لأنها عبارة عن أسرار تتكشف لهذا الإنسان. وشيات يدركها الشعراء في كل زمان. شيات بمعنى علامات أو صفات، طبعا مفردها الشية، والشية هي الصفة أو العلامة. إذن شيات جمع شية، وتعني العلامات أو الصفات. للربيع صفات وعلامات يدركها الشعراء في كل زمان، ونحن أيضا ندركها أعزائي. أبسط مظاهرها طبعا الجمال والأزهار والورود وصوت العصافير المغردة، انتشار الفراشات، إلى آخره من مظاهر الربيع التي ندركها. الآن كما قلنا، الآن سنتحدث عن أمنية الكاتب. جاء الربيع، فليت كل قلب من صفائه قطرة. إذن هذه هي أمنية الكاتب. يقول الكاتب أن الربيع قد جاء. ليت أسلوب ماذا يا عاشر؟ أسلوب تمني. ليت كل قلب من صفائه قطرة، فقط ليت كل قلب يأخذ قطرة واحدة فقط من صفاء هذا الربيع. وليت في كل نفس من جماله زهرة. ليت كل نفس تأخذ زهرة واحدة فقط من جمال هذا الربيع. وفي كل خلق من عبيره نفحة. ليتهم أيضا يأخذون فقط نفحة أو نسمة. نفحة بمعنى نسمة من عبيره أو من رائحته الطيبة. فقط هذه هي أمنية الكاتب. لماذا؟ لتعمر النفوس بمعاني الحياة وتستنير بأشعة الجمال. إذن يريد من النفوس أن تصبح بصفاء هذا الربيع، أن تصبح بجمال هذا الربيع. يعني يريد من النفوس أن تكون طيبة، فيها شيء من الجمال، فيها شيء من الطيبة، طبعا في تعامل الناس مع بعضهم البعض. تستنير بأشعة الجمال. يسكن الناس إلى السعادة حينا. السعادة حينا بمعنى زمنا. يريد أن يعيش الناس في السعادة، أن ينسوا أساليب العداوة والبغضاء. هذه هي العبرة أو الفكرة طبعا المهمة التي يريد أن يتوصل لها الكاتب. يريد أن ينعكس الربيع على حياة الناس، على تصرفاتهم، على أخلاقهم، فأن ينسوا العداوة والبغضاء زمنا. البغضاء الكره، إذن ينسوا العداوة والبغضاء والكره، وبالتالي تسكن السعادة في قلوبهم بدلا من البغضاء والعداوة. ليت الناس جروا مع الحياة طلقها أو اتساعها. إذن ليت الناس عاشوا في طلق الحياة وفي اتساعها، ولم يفسدوا على الطبيعة خلقها، ولم يفسدوا جمال الطبيعة وما فيها من جمال. فأنبت الربيع في كل قسوة رحمة. لاحظوا الطباق، سأكرر هنا طباق كثير في هذه الفقرة. أنبت الربيع في كل قسوة رحمة. مع عكس القسوة رحمة، كلمات متضادة أو طباق. إذن الربيع ينبت في كل قسوة، ترى هنالك رحمة تنبت في كل قسوة. في كل يأس أمل. كل إنسان عنده يأس يرى في الربيع أملا. في كل حزن سرور. كل إنسان لديه حزن يرى في الربيع سرورا، أو بمقدم الربيع سببا من أسباب السعادة والسرور. في كل ظلام نورا. الربيع ينبت في كل ظلام
نور، أو يجعل كل ظلام يتحول إلى نور. ليتهم بمعنى الناس أو البشر اجتمعوا على ورد الحياة متصافين. إذا ليت الناس اجتمعوا، طبعا هون في عندي صورة فنية، ليت الناس اجتمعوا متصافين بمعنى متحابين، كما ترف تهتز وتتحرك على جداول الربيع الرياحين. الرياحين ذكرناها أيضا مرة أخرى، قصد بها النباتات طيبة الرائحة. لاحظوا هنا الكاتب شبه اجتماع الناس فيما بينهم على الود والصفاء بتجمع الرياحين على جداول الأنهار. يريد من الناس أن يجتمعوا على الحب وعلى الود والصفاء كما تجتمع الرياحين على جداول الأنهار وتهتز وتتحرك هناك بكل سعادة ولطف. ما هي الفكرة في هذه الفقرة الأخيرة التي ذكرناها؟ أمنيات الكاتب أن يصلح الربيع ما أفسده الناس في الطبيعة. إذن أمنيات الكاتب أن يصلح الربيع ما أفسده الناس. هذه هي الفكرة الثالثة الموجودة في نصنا. أعزائي، طبعا لاحظتوا أنه النص كان طويلا، يعني استغرق منا تقريبا الفيديوهين كانوا طوال، ولكن المعاني كانت كثيرة، الصور الفنية كثيرة، كان لابد من الإشارة إليها. لكن النص بشكل عام جميل، معانيه جميلة. أعزائي، نلتقي إن شاء الله في الفيديو القادم لنقوم بحل أسئلة المعجم والدلالة وأسئلة الفهم والتحليل. ستجدون طبعا الشرح هذا والصور الفنية والمعاني مصورة ومرفقة في صندوق وصف الفيديو الأول والفيديو الثاني. ألقاكم أعزائي على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.